شوفوا معايا صحاباتي هذا ال gâteau chocolat prestige شحال جاني شباب. قبل ما نشوفوا الوصفة صحاباتي ديروا لي abonner، commentaire و partage ونروح نشوفوها في رحبه. هنا حكمت ال croquant، درت فيه ال feuilletine والكاوكاو، لميت ب la crème تاع البوينو. هنا ذوبت الشوكولا ودرتها في ال moule تاع السيليكون. بعد ما في تجمدت لي وخرجتها من ال congélateur، درت ال pistachio من تحتها ومن فوق درت هذاك ال croquant اللي خدمناه، وبلحت بطبقه رقيقه تاع chocolat normal، وحكمت هذاك الصابلي اللي كنت وجدته من قبل. هذا الصابلي يذوب في الفم، انا درته هنا، نتوما تقدروا ديروا حبه فوق حبه، شباب بزاف. هنا لصقت بشوية تاع الشوكولا وعمرت هذوك في الوسط ب la crème تاني تاع البوينو، وزوقتهم بالورق الذهبي ومع شوية تاع هاد ال noisettes، وهو الشكل النهائي تاعهم، وجاو يذوبوا في الفم والبنه على ضمانتي، بنان بزاف. ما تنسونيش صحاباتي ب j'aime و abonner، ومع السلامة.